أهلا أهلا بالسيد أبو العلا. أهلا فيك يا كابتن. شو زمان ما بينتوا لعنا؟ ضغط شغل، مثل ما انك شايف شو عم يعملوا إرهابيين بالبلد. معك حق. خلينا نحكي بالأهم. تفضل احكي يا أبو العلا. اجت برقية مشان السجناء اللي اجوا من عنا من فرع فلسطين. شو هي هالبرقية؟ نحن جاهزين لأمن البلد. هاي هي البرقية، وأنا جيتك شخصيا. شرفتوا يا أبو العلا. اهلا اهلا بدكتورنا العزيز. انا فيك. معك الملازم صقر. شرف سيادة الملازم، دكتور اياد. اهلا وسهلا فيك يا اياد. اهلا فيك سيادة الملازم. تفضل غد. تمام. جهز لي حالك يا دكتور، راح يكون عليك ضغط شغل وزباين من اليوم ورايح. وانا بخدمة الطيبين يا سيادة الملازم. طلع لي شهادة وفاة رقم 1570 واكتب عليها سبب الوفاة انزلاق في الحمامات. ماشي؟ جاهز انا. على المسا راح تكون عندك جاهزة ومستوية. ماشي يا سيادة الملازم. ماشي، شوف شغلك. أنا عايز أرجع مصر. انت هون في صيدنايا، كيف بدك ترجع على مصر؟ عايز أرجع لأهلي وأولادي. الله كريم يا أخي ونطلع، وأنا كمان مشتاق لأمي لأبي لأخواتي. الله كريم. شو بدنا نعمل مع هالكلب يا نجدة؟ والله سيدي برأيي ما توسخ ايديك بواحد كلب مثل هذا. طيب شو بدنا نعمل فيه؟ سيدي إبرة هوا ومنزته في الحاوي. معك إبرة؟ سيدي جهزت لك اياها جاهزة. اعطيني اياها يا نجدة. لك يا نجدة، هاي لوين بتوصله؟ حاوية الزبالة سيدي. حبيتها يا نجدة، حبيتها. طلع لي من هالكلب. يا نجدة يا نجدة، افتح ايده. نزل لي ايده، نزل لي ايده. هذا مصير كل واحد خاين يا كلب. قوم يا نجدة قوم. هذا نص ساعة راح يكون خالص. ماشي، امسك الإبرة. تمام سيدي. أنا بدي أروح عندي شغل، بس يخلص خذوا للدكتور. ماشي؟ تمام سيدي. أنا رايح. أهلا يا صقر. أهلا فيك سيدي. أنا كان بدي إياك بس أنت إجيت. عمرك أطول من عمري. إيه، تفضل سيدي. مهمة صغيرة بعرفك قدها. سيدي أنا جاهز أطلع للفضاء كله مشان الوطن ومشان أحمي هالوطن. اهدى يا ملازم صقر اهدى. في سجين مصري رقم 1530. هذا الشاب طلع مهندس، وفي برقية وصلت من مصر بفدية ب80,000 دولار. 80,000 دولار سيدي؟ ايه يا ملازم صقر. اسمع يا صقر، هالمهمة السرية بيني وبينك وما لازم حدا يعرف فيها أبدا. طيب سيدي شو يطلع لي منها؟ لا تفهمني غلط، بس هي الشغلة ما لها علاقة بالوطنية يا ملازم صقر. انت شريكي النص بالنص، 40,000 دولار لإلك و40,000 دولار لإلي. فكر فيها منيح يا صقر. أنا موافق سيدي، شو المطلوب مني أنا؟ انت هلق روح وبكرة تعال حط لي خطة كيف نطلع من السجن. بعرفك انت تعلم. ماشي سيدي، الأمور كلها محلولة. تفضل يا ملازم صقر. تمام سيدي. احترم. كيفك يا نجدة؟ الحمد لله سيدي. الكابتن بده إياك. حاضر سيدي. كل وجهه على الحيط ولك. كيفك يا علي؟ تمام سيدي. قلت لي جاي لعنا على سوريا زيارة. ايه يا باشا. ايه يا باشا، جهز لي حالك على الاعدام لكان. يلا اطلع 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 اطلع. ايه يا ابني، انت صار لك زمان عم تخدم عنا وانا مبسوط منك كثير. شكرا سيدي، هذا واجبي. انت شخص وطني وبتحب بلدك كثير. اكيد سيدي. لهيك جيت برقية بترقيتك لعريف. جاهز لمنصبك الجديد؟ ايه سيدي جاهز. يا عريف نجدت، مثل ما بتعرف كل العالم متحالف ضدنا. رح نبعثك على دولة مجاورة عم تدعم الإرهابيين، رح تروح تنضم معهم وتعطيهم الأخبار بالتفصيل. عميل يعني سيدي؟ شو عميل؟ أنت عم تخدم وطنك يا ابني. ماشي سيدي، رح اطلع برات البلد، تحت امرك سيدي. ايه فترة ورح ترجع، ولازم نكون ايد وحدة مشان نحمي هالوطن. اكيد سيدي انا مستعد. بلش مهمتك. احترامي سيدي. سيدي أنا لقيت خطة. ريح يا ابني. وين علي؟ معقول يكونوا صفوه؟ معقول آخر سبيل؟ على يوم خسرنا يا ما في لا سبب. الله كريم. والله يا أخي أنا مليت. سلامتك سلامتك سلامتك. فكرة حلوة يا ملازم صقر. ولو يا سيدي نحن بنعجبك. برافو يا صقر. بس سيدي لازم تخليه يحكي مع أهله لحتى يبعثوا لنا مصاري. عاوز أكلم أهلي. ماشي يا ابني، معك 5 دقائق. خبرهن إنه معن 24 ساعة، وفي حال ما بعتوا المصاري راح أبعتك هالمرة سياحة برا الأرض. ماشي يا فندم. ملازم صقر أعطيه التليفون. الو، ايه يا ابويا انا علي. وافقوا يطلعوني بس عايزين الفلوس، وعاطيني مهلة 24 ساعة، إن ما بعتش الفلوس هيموتوني. ابعتولي الفلوس ضروري وطلعوني من هنا. بس لك بس، قلبت ليها مسلسل مكسيكي. تشاو. لك شبك؟ وضعك صعب، نادي الرجال؟ ما في داعي. ورجع لعمرك. دورة التنظيف على مين يا ملايك؟ تعال هون ولك، تعال هون. الو يا ابني، في واحد اسمه ابو حيون، بدي اياك تخلصني منه، عم يخرب البلد. ايه لك مندس هذا. ماشي، ناطر منك خبر بسرعة. طلع علي ولا عندي شوية شغل رايح وراجع لك. يلا روح نقفت ولا تاتي. شو صار معك ولك؟ والله انت تنظيفك مو عاجبني. حقير كلب. هذه اكل وجه الحيط لك. هذاك الحيوان اخذته معي على الحمامات، ضل 3 ساعات بينظف، وتنظيفه ما عجبني وخوضته وارتحت منه. بس هالمرة قال بدي اخذه معي على تنظيف الحمامات وتنظيفه ما بيعجبني. قسما بالله قسما بالله قسما بالله راح اعدمه وراح صفيه. قالوا لك. تعال هون يا عي، تعال. البس لي هالثياب. نعم سيدي. ترى كيفك يا محمود؟ الحمد لله. جبت معي اكل، روح على غرفتي، روح اكل وانا راح استناك هون. تمام سيدي. شوف يا علي، انا هلا راح انزل وانت تنزل وراي شوي شوي، تمام يا علي؟ تمام. انزل. أنا الدمشقي، أنا الدمشقي، لو شرحتم جسدي لسال منه عناقيد ودبان. يشغلني عنده عوايني هالابن الحرام، خليني اطلع برا البلد وهداك الوقت لفرجيك الشغل على اصوله يا كلب يا حقير. احترام سيدي، وقفها مسكرة سيدي. هذا مو عسكري سيدي. وين علي؟ معقول هالمرة عدمه؟ ما بعرف بس طول كتير. وضعك صعب. لا لا ما في شيء، ما في شيء. إذن ما بعرف بس طول كتير. تمام شفتك. ارجع 50 متر لورا، ارمي الشنطة مكانك وارجع 50 متر لورا. بعد 10 دقائق راح تلاقي علي هون مكان الشنطة. بعد عن الموقع، سكر تليفونك هلا. الكل واقف الولاد. مين بده ياكل علاج؟ سيدي رقم 15 20 وضع صعب حيل والله يا سيدي. شو حاطينك محامي عنه لك؟ ليش هو ما بيحكي؟ والله ما بيحسن سيدي، والله مرضان ما بيحكي. ما بيحسن يحكي والله سيدي. تعال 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 تعال. لا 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 بدك عند الدكتور. لا. شو صاير معهم؟ طلعوا التخت، طلعوا التخت. لا. شوفوا يا دكتور اياد، انا بدي اروح عندي شغل. ماشي؟ تمام سيادة الملازم. ايه يا ابني، الأوامر هي الأوامر يا ابني، صفي لها الواطي. شو اخذ مكاني يا صقر؟ ما عاش اللي ياخذ مكانك سيدي. طفي طفي هالبطيخ. شو صار معك سيدي؟ ما صار شيء، كله خير الحمد لله. شوف مفاجأة. شو هدول سيدي؟ لك دولار يا صقر، دولار. شو بدنا نعمل بكل هالمصاري؟ ضبن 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 هلا، ضبن. اطلع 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 اطلع. شو الأعراض اللي عم تصير؟ حرارة، تعرق، ووجع بصدري يا دكتور. ماشي، رح يبين التحليل بعد نص ساعة. ارتاح انت هلا. سيدي شو رح نعمل بكل هالمصاري؟ بدنا نحطهم جوا المخدة لبين ما نتسرح، أو بقلك دبر لي حدا يطلعهم برا البلد. طلع لي حصتي. ماشي يا صقر. بين معك مرض السل يا عزام. أنا لازم أخلص على حياتي، لأنه الطلعة من هون صعبة. هي شبابي اللي كانوا معي كلهم راحوا، ما بعرف وين، هن ميتين ولا بعدهم عايشين. بدي منك طلب. شو؟ خنقني. بدك تبيني انت؟ خنقني. لك عم تتقاتلوا يا حيوانات يا كلاب. هو سيدي، هو. مين الكلب هاد؟ تعال لهون ولك. الحمد لله اني خلصت من ظلمهم. ما احلى الحياة هون، بس والله ما راح اتركهم يعيشوا بسلام. لك هالمجرمين، لك انا شو كنت اعمل معهم؟ حسبي الله ونعم الوكيل. لك شو وينه هالكر؟ ليش ما عم يرد علي؟ شقد خذلتي أهلنا، جنة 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 والله يا وطننا، جنة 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 والله يا وطننا، يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب، يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب، حتى نارك جنة. حتى نارك جنة. يا حما سامحينا والله حقك علينا، يا حما سامحينا والله حقك علينا، انت منا وإلينا بالجبار ملنا، حاشا لله يخاذلنا. جنة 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 والله يا وطننا، جنة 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 والله يا وطننا. لك يا كلب يا ارهابي، ليش وقفت ضد دولتك ولك؟ دولتي قتلت ولاد بلدي والنص الثاني مسجون. لك انتم ما بتخافوا الله. لك يا كلب يا حقير، شو رايك تيجي تقعد بمكاني ولك؟ لك انا ما بحط حالي مكان واحد كلب وسخ مثلك. انا كلب يا واطي، والله بدي العن ابو ابوك يا كلب. يا كلب يا ارهابي. المزيد ان شاء الله. يا سيدي. سيدي 15 20 عم يموت بتواليتات. كيف هيك ولك؟ هذا لازم ما يموت. روح خذوه وجيبوا لغرفة الدكتوريات. تمام سيدي. أهلين بأبو الذهب، لك مواقف مشرفة معنا. هذا واجبنا سيدي. هذا الإرهابي رقم 1520 هذا لازم ما يموت، هذا لازم لي. إيه تمام سيادة الملازم، بس هذا بين معه مرض السل ما راح يطول كثير، يعني لازم مشفى حكومي ضروري. يا دكتور إياد حاول لي معه، هذا الإرهابي لازم لي، جيب له علاج من برات السجن. ماشي سيادة الملازم، راح أحاول أنا معه شوف شو يلزم. جيب له علاج من برات السجن. بدي منك طلع لي هالمصاري برا البلد. 80,000 دولار بدي اياهم كلهم ينزلوا باسم زوجتي. ولا يهمك، راح نطلعهم بالسوق السوداء. تمام، في البنك بسويسرا. بس الأهم من كل شيء إنه صقر ما يدرى بالموضوع أبدا. هاي شغلتنا، الأمور بسيطة إن شاء الله. سرك كبير. اللي بدي إياه منك عجل لي بالموضوع وراح أكرمك كثير، وتعرف أنت أنا ما بقصر معك، وأنا بعرفك صديق ولا صقر، بس بدي منك ما يعرف بشي مثل ما اتفقنا. أصلا أنا ما بأمن فيه ومأمن فيك أكتر. لازم تعجل بالموضوع قد ما تقدر. الو، انا صرت بامان، سلم الامانة. اهدى يا صقر اهدى. لك شبك؟ لك شو هيدا، عم تسرقني يا كابتن، عم تسرقني. وانت شو؟ عم تتجسس علي وتهني قدام ضيوفي؟ نزل ايدك يا كابتن. لك انت ما انت فهمان مصلحتك، لك انا عم امن لك مستقبلك. لك شبك؟ لك انت انسان طماع ما بتشبع. راح راح، هدول مصراتي. لك انا طلعتك من تحت سابع ارض. ايه ضمني راجعك وين ما بدي. ايه ضمنني ضمنني مشان المصاري بتبيعني بتبيع الوطن انت. لك لبرا لبرا، ما بدي اشوف خلقتك. لك هذا عم يضحك عليك يا وطني. لك هذا انا واثق فيه اكثر منك، لك هذا عنده وطنية اكثر منك. ولك خلص بقى، كنا بنعرف مين هذا الكلب الواطي ابو الدهب، ولا روح جيب لك تاريخه، بس انت المصاري عمولك على قلبك وعلى عيونك يا كابتن. خلص اخي انا ما عاد بدي المصاري، المصاري ما عاد بدي اياهم، بس انا بعرف كيف بدي اجيبه لهذا الكلب من الشوارع الواطي. الله يا ابني. سلام سيدي، وصلتك هي فلاش على الباب الرئيسي. يا ابني اطلع على المكتب جيب لي اللابتوب. احترام. تعال تعال، طلع علي، بدي محتوى الفلاشة اليوم قبل بكرة. تمام يا ملازم صقر. وين بدك تجيب لي اياه؟ اليوم بتكون عندك. ماشي، يلا روح شوف شغلك. لازم شوف شو صار مع هذا ابو الذهب. الو، شو صار معك يا ابو الذهب؟ تمام تمام، مستني منك خبر. سكر سكر. تمام يلا انتظارك. تفضل يا ابني. تمام سيدي. احترمناك. اي اللابتوب؟ يسلموا يا ابني، تفضل. تمام سيدي. كيفك يا كابتن؟ شو اخبارك؟ اكيد عم تدور علي واكيد صارت الفلاشة عندك، بس مستحيل توصل لي، وانا بعرف كل شيء ومصور كل شيء قبل ما اطلع. وباذن الله عز وجل اعتبارا من الاسبوع الجاي رح بلش نشر، والله لا افضحك وافضح كل الجرائم اللي عم بتصير في السجن، افضح كل مجرم مثلك يا كلب. يا ابن الحرام. ميس، ميس، وين تاركة بيت هاي بنت الحرام؟ لك يا الله. لك شو عم بيصير؟ شو عم بيصير؟ ما خلصت من الكلب هاشم، اجاني الكلب نجدت. هذا الظرف فيه فلاشة وفيه عنوان، بس ادق لك تسلمها. أول حاجة من هنا. خذ خذ. كيفك يا كابتن؟ شو اخبارك؟ اكيد عم تدور علي واكيد صارت فلاشة عندك، بس مستحيل توصل لي، وانا بعرف كل شيء ومصور كل شيء قبل ما اطلع. وباذن الله عز وجل اعتبارا من الاسبوع الجاي رح بلش نشر، والله لا افضحك وافضح كل الجرائم اللي عم بتصير في السجن، افضح كل مجرم مثلك يا كلب. أنا رايح أجيب الأكل وجاي، ماشي؟ الو، كيفك يا كابتن؟ مشان المصاري والله ما بعرف شو بدي اقول لك. احكي شو في يا وداع، شغلت لي بالي. انتصب علينا يا كابتن للاسف. لك شو عم تحكي ولك؟ هذا اللي يشتغل غسيل الاموال طلع نصاب واخذ المصاري وهرب. حيوان ولك؟ لك فكر حاله اذكى مني. الو، كيفك يا نجدة؟ معك الملازم صقر، عرفتني؟ هلا بالملازم صقر، الحمد لله، كيفك انت؟ انا بخير، انا بخير. خلينا نحكي بالاهم هلا. تفضل، شو هو المهم؟ يا نجدة، غريمنا واحد. انا تركت الشغل مع الكابتن، وهلا الكابتن عم بدور علي. طيب وشو المطلوب مني انا؟ اول شيء بدي اياه انك ترجع البلد ونحط ايدنا بيد بعض ونقضي على الكابتن، وانت المستمسكات اللي بيدك بتهمني كثير. انا مستعد ادفع لك عليها 5 مليون. 10 مليون وبيوصلوا لهون قبل كل شيء. ماشي يا نجدة، انت جهز لي حالك ونزول على الشام. اول ما حطيت رجلك بسوريا رح ابعث لك حدا ياخذك. انت لازمني كثير يا نجدة، معك 3 ايام بس. ماشي. تمام تمام معلم، رح انزل ونكون سوا ان شاء الله. معك دخان؟ لا ما معي. روح على الدكان جيب لي باكيت وتعال. ايه تكرم عينك. بدي اسالك يا نجدة، انت كنت تاخذ ابن الكابتن على المدرسة، بتعرف عنوانه شي؟ ايه ماشي، عرفته عرفته. ماشي يا نجدة، انا بانتظارك. تمام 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 معلم، تمام. ماشي ناطرك. ماشي. شلونك معلم، اخبارك؟ شكله اجى. حضرتك عريف نجدت؟ ايه. احنا جماعة الملازم صقر. خلاص يلا. كيفك عمو؟ اهلا. اليوم انا راح اخذك لعند ابوك، ماشي؟ تمام. انا راح اخذه معي. امشي معي. ايه طمني عن اخبارك حمودة؟ كيف الدروس معك؟ منيح. ولك انت جحاش ما فيه الواحد يأمن بيك. ولك كيف هيك بياخذ ابني؟ ولك ليش ما اعطيتني خبر بكير؟ ولك تمام تمام سكر. الو يا ابني، شو صار معك؟ نجدت ما وصل لسه؟ ماشي ماشي، بس يوصل خبرني. ماشي يا ابني. أنا سامو بعتنا. انزل ولاك بركة الحكي، انزل ولاك. فوت ولاك فوت. عمو مشان الله ودينا عند البابا. بدك البابا؟ فوت ولاك. الو، شو صار معك ولاك؟ معلم، هذا ابو الذهب مسكناه وصار معنا. ماشي، جيبوا لي هالكلب، جيبوا لي اياه. ماشي ماشي معلم، نحن جايين على الطريق. ماشي.